كيفك رشا؟ منيحة. البابا هون؟ اهلا وسهلا. اهلا اهلا قصي. اهلين استاذ مروان. خير حبيب قلبي، في موضوع بدي احكيه معك، بس يعني حاسس انه هلا مو وقته. ليش مو وقته؟ يعني هلا واصل وباينتك تعبان. يا سيدي اعتبرني واصل من 10 ساعات وماني تعبان النوم، لانه فعلا شغلت لي بالي. خير شو في؟ بابا خلينا طريق، خلي شو. خير شو في؟ شغلت لي بالي. ما في شيء، هلا بفوت وبنحكي كلمتين. تفضل تفضل. ليش انت في علاقة بينك وبينه لهذا روكي؟ ابدا ابدا ما بعرفه، بس الحقيقة هو اللي حكى معي وتواصلني اني احكي معك مباشرة بالموضوع لانه هو خجلان. يعني فاجأتني بهالموضوع، بتعرف محتار شو بدي اقول لك. على كل بدها قعدة، بدها قعدة. مع البنت؟ لا، شو دخل البنت؟ بنات هالايام ما بتتعامل بديمقراطية ابدا. بس يعني عندي سؤالك بدي اساله، يعني هو وين بده يسكن هذا؟ لا روكي شاب معدل وقد حاله، انا قلت له انه يستاجر الغرفة تبعك على الاسطوح وبيدفع لك اجارها كله بحقه. ها يعني هو ما بيقدر يستاجر الغرفة وبلاها هالجوازه كلها؟ ما بعرف، ما دخلني. على كل حال انت فكر بالموضوع وجاوبني. على هو ما عم تحكي لي، مبين عليه الشاب قبضاي. والله يعني هذا اللي انا بعرفه عنه. اسمح لنا. تفضل تفضل.